الوعد. ايوا كاطين حبيبي، صحيت. عسلامة ومرحبا بكم في الوعرة. هذا وين طلع علينا نهار، وانا والجنود ديالي انا نعسو في الصحراء باش نحميوها من الاشرار. والشرير تاع اليوم الهادي طير. عمي الهادي، نحبك نموت عليك، بصح الله غالب لازم نحكموك بالوعرة. الهادي، راك واجد باش نبداو l'émission؟ يعني واجد. اي، très bien. donc باش ندير rec. D'accord. ايا. انا نشوف لهنا ولا لهيه؟ في زوج هذه. آه. L'arche تاعك وهذه تاخذ ال réaction تاعك اكثر، OK؟ برك. تقدر تشوفها هنا ولا هنا. يعطيك parce que الصحة. انا لازم نشوفها هكا القدام باش نهضر معاك l'interview انت تجاوب. يعيشك، OK. صح. هيا نبداو، vas-y. مساء الخير مشاهدينا ومرحبا بكم في تحويسة مع النجوم. اليوم رانا معنا الفنان و le comédien algérien الهادي طير. يمكن العديد هو معروف، بصح الناس يعرفوا برك يحبوا اكثر les personnages اللي لعبهم، tellement يحبوه que déjà في رمضان هذا c'est sûr راكم تشوفوه في عاشور 10 الجزء الثاني. مرحبا بك الهادي. يعيشك، بارك الله فيك. وش راك؟ يعيشك. وانت اول لاباس؟ مرة في الصحراء. هذه اللي ما فهمتش، صح اول خطره، كيفاش عرفتي؟ هذا هذه خدمتي هذه. يعيشك. الهادي. Oui اختي. في les personnages اللي يحبوك فيهم بزاف الناس، السبتي. السبتي، صح. الباجي، واش هي la fameuse phrase هذيك تاع عاشور؟ مولاي عاشور ربي ينقص من عمرك عمري وزيد فيها عمرك. À chaque fois نغلط فيها ونسي نعاود. واش كاين؟ آه. علاش حبسنا؟ سكتت وحدها الطوموبيل. معليش، شوف واش كاين. يكون هاي دوك نعاودوها لهادي، معليش عاودي هذه la phrase تاع كي قلت لها تاع تغلط في tournage مليحه. علاش؟ شحال هادي وكالميتو. ايه calme، انا ركزت. ما كاين فارس؟ المازوت. مازوت. كازور. ما يكون من الرمل يكون. مازوت واش آه. دخل المازوت؟ علاش ما دارش l'essence؟ مانيش عارف، يكون كاش ما الاخر les tuyaux كاش ما تبوشا ولا كيك تشوفي لداخل الرمل. المشكلة c'est que ما عنديش même ال réseau باش نعيطوا لهم ولا. قولي والله. والله ما عندنا ال réseau، استنى دوك نشوف معاه. ما كاينش تليفون، كيفاش نعيطوا لهم؟ ما جبتش انا تليفوني، قالوا لي ما كاينش ال réseau. سي يعيط لك شي واحد ها. نشوف نعيط لواحد صاحبي. ايوا. ما كاش ال réseau، انا ما جبتش والله غير ما انا ما جبت، قالوا لي ما كانش. ما كانش ال réseau. يخ نقعدوا هنا حاصلين. لا غير مشكله. يخ ويجوزوا وفيريفيت. يوصلنا. Vérifie vérifie. شوف ما تقدرش ما تقول لهم وانا طايحين. والله. زعما يعرفوا هكذا وغير يعمل. هو هو يعرف، شوفي شوفي كيف راه يشوف على بالو. ما كانش ال réseau. اي اي اي. Pas de réseau. شت. ما كانش ال réseau. لا غير مشكله. اه. جا. حبسهم حبسهم الله يسجيك. السلام عليكم. كارثة او قاعد. شوف يحطوا الصور صور، يمكن يعرفوا بلا هذوك باينين اللي راك تشوف. Oui واش فارس؟ تقدروا تهبطوا تدخلوا معاه البلاد parce que الطوموبيل راهي طاحت en panne. ندخلوا معاه هو؟ تدخلوا معاه. Normal. Normal، كي ولد. وانا نبعث لك، بصح شوف بالك لي ال matériel سنا نطفيه. لا لا، ويعرفوا، هو يعرفوا. ها. يعرفوا. إيه شوف شحال نديروا لهادي، عندنا choix tu crois نقعدوا هنا صح. في الصحراء؟ لازم نبعث هكا نروح معاه وانت تقعد هنايا، بصح بالك ال matériel الله يسجيك. في mécanicien تبعتوه لي من البلاد. دوك نهضر مع l'équipe technique، بصح يعرفوا لهنايا، كيفاش نقول لهم باش يجوا؟ قولي لهم هنايا برك هما. نقول هذا يعطيني المدى. OK d'accord، très bien. D'accord. يعطيك الصحة. يا d'accord، OK، très bien. اروح لهادي يحبط. انا هنا نتسنى باش D'accord. تبعتوا لي جماعة برك. D'accord، OK. صح. تحت الصحة صحة. لاباس؟ سلام السلام عليكم، ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. راكم ملاح؟ لاباس الحمد لله. الله غير يعطيكم الصحة، لكم ما لقاكمش والله مشكل كبير في الحال. الله يسلمك عايش. الله غير يعطيكم الصحة، شوف الله يبارك. شوف، heureusement جابوا مساكن على التراك تاعنا. قلت لقينا. ايوا. آه. عارفوا بيناتهم. هو الحال مليحة بالك أول خطرة تشوفك ولا؟ انا نستناو في عمي الهادي طير او قريب يلحق، او قريب يلحق، وما على بالوش عم راهو مع مهربين، وحنايا قانونيا دوك نحبسوهم ان شاء الله. سخانه أوه. سخانة هي، بصح ما فيهاش humidité مليحة. ما كاينش l'humidité، هذه هي المليحه. بصح مليحة شوية. شكون هذا؟ اه. ومن بعد الدوله، ومن بعد. من بعد احنا الدولة ماشي خايفين خويا، normal، او بالعقل اخويا، بالعقل محمد، بالعقل يا محمد، بالعقل، شنيك هذا محمد؟ هكذا كبيرة الشاي الهادي ها. اطلق. آه. آه. لا اخويا، علاه جبت سلاح؟ على بالك بلي اخويا واش كاين؟ انتوما شكون؟ لا يا خليك. يا الفايدة يا خويا، اطلقنا اطلقنا. الله ينورك. Bon، الحين نحكموا عمي الهادي مسكين، لازم دوكا نغطي روحي. لا لا لا، ما ترسل لا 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 آه. لا لا لا، وش بابا؟ لا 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 بابا آه. آه. لا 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 لا. نزل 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 نزل. اخويا خاطين. نزل. خاطين. رواح. خاطين احنا. رواح. خاطين. نزل. خاطين خاطين اخويا خاطين. نزل، تعملوا التهريب. خاطين اخويا، والله غير احنا تاع شكون اللي هرب؟ والله ما نعرفوهم، احنا تاع التلفزيون. تعمل التهريب. لا لا، والله ما كاين، والله ما تساكن منا. على كبرك تعمل التهريب. والله ما تساكن منا. ها دور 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 دور. والله ما تساكن منا اخويا لا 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 لا. تعملوا التهريب ها. والله غير خاطك خويا، والله غير خاطك خويا، والله غير خاطي. شكون اللي معاك؟ شكون اللي معاك؟ صحافية صحافية خويا، حنا جايين الحصة. شكون اللي معاك؟ شكون اللي معاك اللي هربوا؟ ما والله ما نعرفو. شكون؟ عطيني عطيني خويا الاسم. ما نعرف، راس خويا ما نعرف، والله والله ما نعرف، صدقني ما نعرف. ارواح ارواح ارواح. صدقني ما نعرف. بعتوك معايا للحبس، ارواح. احنا خاطينا يا خويا. ارواح. احنا ارواح. خاطينا. ارواح. خاطينا يا خويا. ارواح. احنا خاطينا يا خويا. ارواح. خاطينا يا خاطينا خاطينا يا خويا. ارواح. خاطينا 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 خاطينا. هذا انت شمسة تستعرف بيك تستعرف. عمي الهادي، شاركت معنا في كاميرا مخفية الوعرة. يا خويا تستعرف بيك، والله غير تستعرف ما كنتش انت ترجع. انا عيطت لي ريم ثقية بزاف، قلت ما pourtant حسيت روحي، بصح يعطيكم الصحة، بارك الله فيك. اسمع، انا عرفتني ريم مسكينة حبسها خير. وعمي الهادي، عمي الهادي نحبه بزاف بزاف، ولعب بابا la série دار البهجة. Oui. سلم لك على راسك وربي يحفظك. طاب. راكم قمه. باش حسيت روحي بزاف بزاف. انا قلت لي ما impossible دير حوايج كيما هكا، mais نستعرف بكم. عمي الهادي، شعب جزائري كامل راهم يشوفوا فيك، قول لهم كلمة في رمضان. صحة رمضانكم وصحة عيدكم à l'avance من عند عمكم الباجي، وبارك الله فيكم وبارك الله. وكاينه حاجة نقولها لكم، مدوا المشعل للشباب، راهم très forts. الله يحفظك. صدقني الخبرة تاعي وما عرفت باللي caméra cachée. الله يحفظك. Top top. الله ينقص من عمركم ويزيد في عمر عمي الهادي. تهلاو في روحكم ونتلاقاو في الحلقة الجايه. ان شاء الله، ان شاء الله. الله يعطيكم يحفظك. الصحه. تعيش، يعيش.